توصل لنا ان شاء الله يا ربي حظ موافق للناس الكل. ماذا بينا احنا نربحوا 50 دينار للناس، surtout العباد اللي قاعدة bonjour اخير bonjour bonjour. اما هذاك هو معناها ال 50 دينار اليوم باش تكون من نصيب étudiant ولا étudiante والا تلميذ والا تلميذه. تبارك الله عليها هبه، وهي هبه من الله، تبارك الله عليها ياسر مزيانه ياسر محلاها، surtout هكايا حيوية. ما عندكش فكرة، ما عندكش فكرة، قلت لك اخرج. وكان جيت معاذ باش الناس الكل بخير. مرحبا سيدي، شحوالك؟ bonjour ملومه، صحتك بخير؟ الحمد لله. صباحكم سعيد الناس الكل. خليني طبعا صباح الورد صباح النور، كالعادة الكلمة المأثورة ديما نقول معقد والوسط فارغ، العباد جاية وتقدم. صباح الخير، ميسالش خليني نبدا. bonjour صباح النور سيدي، مرحبا، شحوالك؟ ça va forme؟ ميسالش قولي على اسمك. محمد خليل خلفاوي. محمد خليل خلفاوي، تقرا محمد؟ نقرا. قول لي شنو تقرا محمد؟ نقرا troisième technique في الجزائر. troisième technique في الجزائر، باهي برشا. شنو هي ال matière اللي تقراها الصباح؟ نقرا ساعة عربية ساعتين maths. ساعة عربية وساعتين maths، bon اي oui مش يقرا في ساعة عربية. قول لي ال vacances كيفاش عديتها؟ عديناها قهاوي دار. Révision ليه ما حضرتش؟ جانا شوية. باش تعديو examen ات تو هكا ولا؟ اي نبداو نرجعوا تو عن examen ات، اما مازال في examen ات. توا ال contrôle وال contrôle continu هكا؟ باهي برشا، معناها انت ما حضرتش برشا؟ نحضر في المادة، نحضرها مرة في الجمعة. شوي شوي؟ شوي شوي. D'accord، باهي اجا نقول لك محمد، انا باش نسألك سؤال. اليوم احنا ساعة ربحوا 50 دينار كل يوم من الاثنين حتى للجمعة، كان انت محبوب باش تربح معنا اليوم 50 دينار، اما خليني ساعة نزل كان جاوبت على السؤال هذا بالسر باش نتعادل معك في السؤال نتاع 50 دينار، sinon انا باش نتعادل شكون وحدنا. قل لي تراه اول اولاد سيدنا ادم عليه السلام، تعرفوا شكون؟ هيا محمد، هيا محمد، مين باش تنجموا تعاونوه؟ هيا قول اول كيفاش اول اولاد سيدنا ادم عليه السلام؟ بس هذه فرصة ثانية راهو. واحد اثنين ثلاثة. هو سيدنا ادم جاب ادم سيدنا ابراهيم، بني ادم، بني ادم. انا بكري سالت محمد قلت له شكون اول اولاد سيدنا ادم عليه السلام؟ يلا يا تقوى، يلا يا تقوى، امال فيك باش تربح انت معنا اليوم. شكون كيفاش رانا نعاونوها الاولاد؟ قابيل وهابيل. شكون الاولاد؟ قابيل. صحيت قابيل، يعطيك الصحة طبعا، اما مش هذا باش يربحك ال 50 دينار. باهي انا باش نسالك السؤال اللي يربحك ال 50 دينار، السؤال نتاع سوري تراك. باهي تقوى، انت عندك l'abonnement تاعك، باهي وقت اللي يبيع الاشتراك شنو تعمل؟ Est-ce que تطلع شهادة الضياع والشركة تعطيك اشتراك واحد اخر، والا تجي للشركة وتعلم وتاخذ اشتراك اخر، والا تصب mandat جديدة وتخرج اشتراك جديد. نعمل الشركة. عاود لي يا تقوى، راني انا ما سمعتكش. نعلم الشركة باش ناخذ abonnement. هكا معناها، هكا معناها. ما يعطيش. يا تقوى ال mandat ماهوش صحيح الإجابة، خسارة يا تقوى، ساعات جاوبت بالصحيح. هي مثال شو نخدموا الورد عسلامة، مرحبا بيك، محليك في السومو ياسر مزيان. هيا قولي على اسمك. شيماء. شيماء، مرحبا بيك يا شيماء، ça va؟ شنو تقرا شيماء؟ troisième. والله انت صاحبتي توا، صحيت. باهي قل لي شيماء، ça va في forme؟ تعديت ال vacances باهية؟ شوية révision قاعد تحضر كان اسمعني راهو troisième presque معناها تمهيد للباك، ولا في الفلسفة لا ان شاء الله بنجاح لك انت وليك انت. قل باهي، سمعت انا السؤال اللي سالته تقوى، قلت وقت اللي يبيع لك l'abonnement تاع الكاش شنو تعمل؟ باهي est-ce que تطلع شهادة الضياع والشركة تعطيك اشتراك واحد اخر، والا تجي للشركة وتعلم وتاخذ اشتراك اخر، والا تصب mandat والشركة تخرج لك اشتراك واحد جديد. نصب mandat ونخرج اشتراك جديد. ما سمعتكش، عاودي. نصب mandat ونخرج اشتراك جديد. صحيتك صحيتك، تصب mandat والشركة تخرج لك اشتراك جديد. شيماء مبروك عليك ال 50 دينار. مبروك عليك ال 50 دينار. Bon جيت هزها من الراديو، اما قبل هذه ساعة انا قبل ما نعطيك ال 50 دينار وتجي للراديو، انت تعرفوا الشعار نتاع سوري تراك؟ الحافلة. الحافلة في خدمتك حافظ عليها. الحافلة في خدمتك حافظ عليها. ترى الناس كل مع بعضنا، الحافلة في خدمتك. افرقوا تو هكا الكل حافظ عليها. FM.